ماكو هيج. هذا مو مني، من الجمهور. ماكو هيج. يعني شلون ماكو هيج؟ يعني سولف لهم، اشرح لهم. شلون اشرح لهم؟ يعني لو اكو هيج موضوع احنا كان انا يعني شلون اخذت بنيه من مو من عائلة، يعني هي عائلتها كلش يعني عشيره ومعروفين وكذا يعني. نعم. كان اخذت لي بنيه يعني من مجالي اني، من وسطي، طشتي تصير اكثر. شهرتي تصير اكثر. يعني انا من اشوف لي بنيه كموديل او اعلامية من ارتبط بيها، هي عندها هواي متابعين ومشهوره، وانا هم عندي هواي متابعين ومشهوره، هيك ايش راح نصير؟ راح ننجي ونصعد فوق. اي. يعني ماكو هيك موضوع. لا ماكو هيك، انا اخذت بنيه اصلا انا انطيتها حساب 400 K، قلت لها خليه يمك هذا. تمام.